تبارك الله على مرت خويا الحادقه. الله يبارك فيك لوستي الغزالة. اش كديري؟ والو، كيف ما كتشوفيني، جيت نسد هاد الشرجم لقيتو مغبر، قلت بلاتي نمسحو ونمسح مع هاد الحيوطه حتى هما. وعندك تنسى السقف حتى هو؟ لا حبيبتي ما نسيتوش، ها قلت نسالي من هنا نمشي نهبط السلوم نخليه تيشعل. واش انت ما كتبدليش؟ واش حالتك هي هي؟ ايوا اختي انا كتعرفيني هكا، كنحماق على ريحه thé de javel. دخلنا عليك بالله، هاد الحيوطه اش فيهم والسقف تا واش فيه؟ وعلاش كتمسحي الشرجم من برا؟ هادشي راه كنديرو حنا مرة في العام، ماشي كل صباح صبن فرك حك. ايوا اختي انا عرفتيني هكا دايرة، ونزيد كراه المراة اللي ما تصبن حوايجها وتنقي حالتها باش مراة. ياك ما بغيتيني نكون بحال الخامجه ديال مرت خوك، ما تعرفت عمرتها بالرد ديالها تاي. هذيك هي اللي فاهمه الحياة، مهليه في راسها باش تشد في راجلها. عندك الصح اختي نسيمة، بصح الراجل كيبغي المراة تكون زينة، تلبس مزيان، تصوب الشعر، والله ما عندها الدرع لا بقات معاه. مثلا يجي غير الجوع اش غتوكلو؟ هي ما تعرف طيب، ما تعرف تعجن، ما تعرف دير والو. شوفي راه الزواق كيطير، ما يبقى غير المعقول. ايوا انت تعرف اختي، انا نصحتك لله، ولكن ما تنسايش راك انت مرت خويا الاولى وبلاصتك في قلبي بوحدها. الله يخليك ليا لستي الغزالة. ها انت شوفي غتبقاي تتغداي معنا، راني دايرة الرفيسه. غنبقاو غنتغدى معاكم. وعرفتيني كنصاوبها زوينة. صافي كي نسالي من هنا نطيبها. وعندك نسي السلوم؟ لا لا يكلفني على الشهادة نمشي نهبطو دروك. الله يعطيني غير شوية من بروديه قلبها. جوجو ديالي. نعم. نسيتي التليفون. اي شكرا. حبيبه بغيت نطلبك واحد الطلبه الا جات على خاطرك. اما هي؟ خاصني شي فليسات. علاش؟ والو بغيت غير ناخذ شي produit ات حياتي خاصيني ونمشي للصالون. وشحال خاصك؟ غير 1000 درهم. هاي. ايوا سيدي الهلا يخطك عليا، انا كنحواق عليك baby، موح عليك. زماني غادي للخدمة. اي ومالكي كتشوفي فيا بحال هكا؟ لا وقيلا انت اللي باغي تعطيني شي حاجة. ما عندي ما نعطيك، ما عندي والو. ياك صافي كشطاتك عاوتاني ديك المونيكا تاع عاشوره، ياك ما يصحاب ليها مزوج بها بوحدها. واش ما خاصنيش نعطيها الفلوس؟ اعطيها، ولكن عطينا بجوجات، الجديد ليه جده والبالي ما تفرط فيه. وعلاه انا فرطت في شي وحده فيكم؟ هي قالت لي خاصينا شي فلوس باش تشري شي حاجة عطيتها. انت براسك لو كان قلتي لي بغيت شي حاجة غنعطيك، عمرك قلت لك لا؟ لا. ايوا ها انت حتى انا خاصني حويجات، غير عطيني دابا نيت. شحال خاصك لاله؟ داكشي اللي عطيتيها بالحساب، ما نسمح لك الا نقصتي ليا الريال، راه شفتها بعيني اللي غياكلهم الدود، كتحسب شله زرقات وشله قرفيات. لا حول ولا قوة الا بالله. هاكي هادي اللي بقات ليا. الله يخلف عليك زماني. دابا يمكن لي نمشي؟ اي بلاتي نحل لك الباب. هيا ودي. سيره زماني الله يسهل عليك، الله يعرضك الخير والسلامة، الله يرزقك من حيث لا تحتسب يا سيدي ربي. الله يكبر بك اودي السي حمزة. امضرا لقيتي لا دوك اللي طالي وصيتك عليهم؟ ايوا مزيان لقيتيهم بعدا، ما عندي ما يتسالك. ايوا اش غادي دير؟ ربي الا ما دوزهم ليا المحل ياك، غير وكان ما تعطلش عليا، حيت ديك الكليانه درت معاهم مور العصر. انت فهمتيني، ما بغيناش نخسروا حتى client. سير الله يسهل عليك، يلا الله يكبر بك، تهلا في راسك. شكرا. الو ماما. الو بنتي، لاباس عليك؟ ما لاباس ولا امي. ياك لاباس؟ دويتي مع خويا في الموضوع اللي قلت لك؟ اش من موضوع؟ باش يعطي الراجل حقه في المحل. واش انت مازال معمره راسك؟ امي وما غادي نخوي حتى يبعد راجلي من داك المحل، ما بقيتش مرتاحة. وغير نعسي على جنب الراحة وما تخليش الوسواس يدخلك. امي فهميني، راجلي راه كيتعامل غير مع العيالات، وزيدي عليها معاشر مع خويا، شكون ضمن لي ما غاديش يحرش ويتزوج عليا؟ جواد راه خوك، ماشي يعدوك باش يحرشوا. عافاك ماما، هضري مع خويا. واش انت مسطيه؟ اش غنقول ليه؟ واشنو دخلني بيناتهم؟ ولدك هذاك امي تعرفي ليه، هضري معاه على قبلي. شوفي سيري سيري سيري، راه كنسمع عاوتاني هادو كيتغاوطوا، نطلع عليهم نشوف اشنو وقع. سير لا يهنيك، سير سير لا يرضي عليك، سير. المعاندة الاخرى، انا غير قابليني اللي درتها ديريها. على زين في عيلك، انت راه محسوسة بوحدك، محقلك معظمه، السم كيقطر منك يا ربي السلامة. ايه مالكم؟ دواو شوية راه الشرج محليلي. دابا خالتي غير عطيني ودنك، انا قلت لجوجو ديالي عطيني واحد 1000 درهم بغيت نقضي بها شي حوايج خاصيني، ناضت قالت لي علاش لالا تمشي تقولي لي عطيك الفلوس، هو السوق ها. سوقي فلوسو هما فلوسي، ما نبغيش اللي يخسرهم في الخوا الخاوي. ومريم واش كتقلبي على المشاكل؟ ولكن خالتي راه ما كايناش غير هي، كاينين حتى حنا. قولي ليه يعطيك حتى انت. راه عطاني 20000 ريال. وشنو بغيتي مازال؟ صداع؟ لا ولكن خالتي انا ديك 20000 ريال راه غنخبيها لدواير الزمان، نشري بها امي عنات اللي يدوموا ليا، ويمشي حاجة للدوام. اما هي فلوسها غيمشيو غا في الضفيرات وفي الزغيبات وشي شريوطات. فلوسي هادوك لالا ندير بهم اللي بغيت، ماشي سوقك. سوقي راجلي هذاك، ما تكشطيش. مريم فادي غندور فيك، غزال عندها الصح، واش عطاك وعطاها كون حتى دير فلوسها اللي بغات. ياك خالتي كدوري فيا وانا ضرباني النفس على ولدك، واخا ديما كتحقروا عليا، لقيتوني حيت قصير. شوفوا كل وحده تهز فلوسها وتمشي لبيتها. انا اصلا لقيتيني غادا للصالون. حتى انا خالتي انا غادا القصريه، لقيت ديك القصريه اللي غنشري. اش بيديري بالقصاري؟ ثلاثة اللي كاينين. ضحكي انتي تهجري ان شاء الله الضحك فيك. خالتي دوك القصريات اللي عندنا صغارين، بيت شي وحده كبيرة اللي ندلك فيها العجينة مزيان. الله يا رب الله، الا درت شي ذنب وكنخلص فيه انا متايبه لك اسيدي ربي. خالتي شوفي مريم، راه انا واخا ضرتك ولكن راه كتبقي فيا. ياك جوجو كيعطيك المصروف ديال الدار وفلوس الماعن واي حاجة كتخص الدار كيعطيها ليك. كيعطيهم ليا ولا كيعطي لخالتي تقدى. ايوا دابا سمعيني، هاد 1000 درهم اللي عطاك سيري خدي بها شي بيجامه تجي عليك، شي رويحه يشمها فيك. لا علاش انت ما تخبي دوك فلوس لدواير الزمان، نهار يوصل عليهم راجلك توقفي وتعاونيه. واش انت هبيله؟ صاحبتي راه خاصك تهلاي في راسك، راه انا واخا ضرتك راه كتبقي فيا، كتخصي ليا في خاطري. تهلاي في راسك ولبسي وتقادي وتريحي. شوفي شتي هاد الفلوس، يلاه معايا انا نوريك شنو ديري بيها. فين عمرني مشيت معاك، نمشي معاك اليوم. ولا لا نبداوها من دابا بصح. يلا نلبسو، يلا زيدي. خفت غير صاحبي نرجع لهضره الوالدة. ومش انا اللي كنت باغي تغرقني معاك؟ ولا يا صاحبي راه خاصك دير اكثر من مرة واحدة، راه غير خير هذاك وماشي اي واحد يقدر يديرها، ولكن راه خاص يكون عندك مال قارون وصبر سيدنا ايوب، راه بزاف كيتعاندوا على اي حاجة. اشنو زعما تنادم معاك الحال ولا كيفاش؟ وقيله دايرين ليا جمل عطشان وجمل جيعان، طلقني وحده وتشدني الاخرى. باش المرة الجاية ما تعاودش تجبد حس العيالات. دخلت عليك بالله، الا كنتي بلاصتي شنو غادي دير؟ لا لا ودي، انا من الاول ما نتزوج عيالات وحده، الله يجعل البركة. وغا مثلا؟ مثلا نقدر نطلق. بجوج؟ اه ممكن. ولا يا صاحبي طلق لا. بشوية عليك اودي، عندك تعورني. ايوا راه هادشي اللي كاين، ما عندك حتى حل. اللي تلاقيتها تقول لي سعداتك عندك جوج عريسات، ما عارفينيش كي عايشه معاهم، حاسديني. بغيت لهم حالتي، جوج عيالات في الدار والعجوزه نايضه تشقى، يلا نص النهار مازال ما جاو. بالحق مزيان، الله يجعلهم يباتوا غنرتاح منهم شوية. يا لطيف يا لطيف. سيدي جواد. نعم. سد عينيك. علاش؟ ايوا عافاك دير لي خاطري وسد عينيك. هانا. شوف كي جيتك، شتي ديك 20,000 ريال اللي عطيتيني، خديت منها هادي وربعه كساوي اخرين، جوج تقشرات، وشيدت منهم فاش نشري جوج قصريات، وباش ناخذ برمه باش الا جاو دارنا من العروبية ندير لهم كسكسو، حيت هذيك اللي عندنا صغيرة كتفقسني. جواد مالك تصدمتي؟ زوينة انا ياك؟ وهي من ناحية الزين زوينة، ولكن داك الكتف اللي مقطع واش la mode؟ الكتف مقطعه؟ اويلي شكون قطعها؟ واش ما قلبتيهاش قبل ما تشريها؟ عاد قلبتهم بيدي، هادي مقطعه. اويلي كلشي مقطع. اويلي صافي صافي ماشي مشكل، صافي خلي داكشي. مشكل راه واخداهم ب 1200 الوحدة، والله لا خليتها فيه غدا نردهم ليه. يا ناري، يا ناري. خالتي. نعم. شكون رش ليا من ريحتي؟ انا بنتي ما شلت ريحه. ها ويلي مالكي كتشمشمي بحال شي بوليس بنتي، مهني الحال. خالتي هادي راه ريحتي اللي عاد شريت ومازال حتى ما رشيت منها. اويلي ما شميتي والو؟ لا لا بنتي ما شميت والو، ما شميت والو. ما تكوني انت اللي رشيتي ليا منها. اريني سيري بنتي بعدي مني، انا ما رشيت ريحه، ما كنقيس حوايجك. مشي نشوف شكون اللي رش ليا من ريحتي. خالتي غزال اشنو وقع؟ اويلي تهرسات. لا خالتي ياه هرسات ريحتي لي شحال وانا كنجمع باش نشريها، كنجمع الريال على خو، ها هي تهرسات. صافي بنتي الا تهرسات دي باسها ماشي مشكل. خالتي ما تهرساتش، هرسوها. اويلي شكون اللي بيهرسها؟ وشكون من غير مريم؟ لا بنتي حشومه عليك ما تظلميهاش. وشكون غيكون خالتي مثلا؟ انتي؟ الريحة شريتها وحطيتها بكرتونتها بيدي، ومكياجي يا خالتي مكياجي خسراتو ليا. شوفي. صافي بنتي برد، انا غنمشي ليها. لا خالتي ماشي انت اللي غتمشي ليها، غير ريحي، انا اللي غنمشي ليها. غزال غزال، والله لا بقات فيك اليوم بيا ولا بك. اش دخلك لالا بيتي؟ حيدي يدك، مالكي جاية بعجاجتك؟ هاي هاي هاي، ياك ما يسحبلك شتيني cute غادي تحقري عليا. اش دخلك لبيتي؟ حيدي يدك نحقر عليك ونفوتها ليه. بيتك بالسلامة اش مربيه فيه القروضه. مريم علاش هرستي ليا ريحتي؟ ها حنا تعادلنا صافي، شبان لك؟ فاش تعادلنا نعم لالا؟ ياك مشينا انا وياك خدينا البيجامات ما كانوش مقطعين، مشيتي قطعتيهم باش نتحاشم قدام جواد. كيفاش دابا انتي غتقارني ليا الشريوطات ديالك ديال 600 ريال بريحه ساويه كنتي كلك شهور ومهوره ولا كنجمع عليها باش نشريها؟ ريحتك الخانزه ما تسواش، دوك البيجامات ديالي مازال ما لبستهم. هاي يا وعلى البيجامات لالياتك تا هما تعلموا يشريو الحوايج، كل ما انا كل باقا كتشري ليا تما في الطباصل والمواعن والقصريات. حيدي يدك حيدي ويلي حيدي يدك، راه مازال ما خصك. والله يمك تنطفك اليوم. حيدي سولها هي اللي جات بغات تضربني. كل وحده لبيتها، يلا تحركي تحركي لبيتها. وكت عليكم الله. مشات شدات لك الخرا والدبز ونتنادفو. اش انا نفك؟ ما قديت عليهم بنتي، بغيت نفكهم دفعوني. تا جا خوك، ايوا مني جا خوك كيفك، اش بيت سكتي اش بيت سكتي، سمعونا الجيران والفضيحة والشوهه. ايوا بنتي اش بغيت نقول لك، لا يدير تا ولد الخير، لا يدير تا ولد الخير بنتي. يا الله. اش ضحكك ثاني؟ اويلي اجي تسمع اخر الاخبار. شوها ويلي اش واقع؟ غزل ومريم قالت لي امي دابزو تاني، وهاد الخطرة ماشي كيف موالفين، وصلوا فيها يقطعوا حوايج بعضياتهم، ومريم هرست الريحة الغزل. كون ماشي خويا جا في اخر لحظة كره نروح تحت في الدار. الله الله الله، ويحسن عوان داك جواد. ويحسن عوان امي، اما جواد بغيتها فيه سرو. علاش ودي؟ ايوا هذا هو حل اللي قلت تعدد زوين. يا ودي راه شوف، راه التعدد ما عنده حتى علاقة في داك الشيء، راه كاين اللي مزوج 4 العيالات ومفاهمين. ايه ولكن الا كان قد بهم كل وحده بدارها، ماشي هو عنده 50 متر مسكن فيها 2 عيالات. وتا هو صكاع جابهم ما كيتشابهوش ولو غير شوية. ايوا عمر الفعه تكون طبيبه وعمر الضره تولي حبيبه. وصراحة صعيبة، عرفتي كنت انا بلاصتو وكون هربت شحال هادي، وهذا الشيء لا ما لحت حوايجها في الزنقة. ايوا شتي بعدا التعدد حلال ولكن صعيب. وصراحة صعيب، ماني على حالتي نجي من الخدمة نخلي صداع في الخدمة، نجي للدار نلقى صداع اخر، ماني على يا ودي. قول لي كي جاك التعدد مزيان؟ وانا راه معدد شحال هادي، وانت فيك 10 وحده ما تشبه اختي لطيف. واش مازال ما فقت حنيني؟ جواد جواد. نعم امي. باقي ناعس تبارك الله، بحال ما خاصك حتى خير. راه ما نعشت مزيان داكشي علاش. ايوا اشنو غدير؟ فاش امي؟ في دوك الخطيات اللي مزوج بهم ما يبقاوش عندي انا في الدار. الله يهديك امي، الصباح هذا. واش نقول انا اللي ما تلي تعرفها معاكم لا صباح لا ليل. في الاول كانت المخاصمه خفيفة وكنقول هانيه ماشي مشكل، ولكن ديال البارح راه عمرها ما تنسى ليا. شوية ويدقوا علينا الجيران، ما تليت بغيتهم عندي في الدار. وفين غيمشيو؟ دبر راسك او لا طلق الزمر كامل. نطلقهم بجوج؟ اش غيقولوا عليا الناس؟ انا اللي فيا المشكل. اولا واه طلق وحده وخلي وحده. واخا امي خليني نفكر شوية، يكونوا خير ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي اللي قالوا؟ واش سمعتي هادشي اللي سمعت؟ اويلي اويلي يا السقعه، قال لك باغي يطلقنا. مريم انا ما نقدرش، انا مريم كنبغي راجلي وكنحماق، اني ما نقدرش نتفارق مع مريم. حتى انا غزال، والمشكلة الا طلقت انا ومشيت للعروبيه با غيسد عليا في الزريبه مع البهايمه، شنو ندير؟ دابا راه المشكلة ان جواد ما عمرو ما فرق بيناتنا وكان كيبغينا بزوجات، ولكن حنا يا اختي ديما كنعصبوا، الله يهدينا. انت السبب غزال، انت السبب. فاش انا السبب؟ ديما انا السبب، شنو درت لك عاوتاني؟ ياك انت اللي ديما كتحرضي عليا، ها؟ ياك انا نهار جابك رحبت بك بحال اختي الصغيرة، نطيب ليك ونصبن ليك ونعجن ليك، عمرني تحاسب معاك اختي. علاش؟ وعلاش خالتي ديما كتقول لي باللي هو كيبغيك انت اكثر مني انا؟ فلا درت لك شي حاجة غير حيت خايفة على بلاصتي يا مريم. عرفتي دابا شنو؟ الله يسامح وطلبي الله يفك من وحينا. مريم ما بغيتش نتفرق. يا ربي ديري فيها الخير يا ربي، ما يا ربي ويلي الله سيدي رب الله شاسي. البارح الليل كامل وانت كتكحب، ياك ما ضربك البرد؟ ويا الجو ما فهمت فيه والو، مرة البرد مرة الصهد، وحلقي نشوف ليا. نجيب لك شي دواء؟ غدا اش غديري؟ ما كرهتش شي حليب سخون على وعاسيس، خليه صدري شوية على الله. واخا، ولكن حتى انت بلا ما تمشي للخدمة اليوم يتزاد عليك الحال. واش انا كرهت؟ المشكلة راه المحل يبقى مسدود حيت الربو ديال جواد اليوم، واش انا كرهت؟ واخا انت تعرف. المهم انا غادي نوض نفيض لك الحليب وانت ما تعطلش باش ما يبردش. صافي واخا. راني سمعتك اخالتي ملي كتقولي لي طلقنا. اي قلتها لي حيت كثرتو واه بزاف. ياك اخالتي دغيا سخيتي بيا ونسيتي خيري، نسيتي شحال من عام وانا عايشه معاك في هاد الدار، ما عمرني خسرت لك خاطرك، ياك ديما شاده لك الخاطر، ديما مهليه فيك، حشومه عليك اخالتي. ما بقيتش قادرة نصبر وما بقيتش بيت نسمع صوتكم، كان صوتي ما كيتسمع في الدرب، ولا دابا الناس كيشربوا بيا تاي، ولا خرجت للزنقه نغطي وجهي، الحرب ديما عندي في الدار ويتفرجوا عباد الله. خالتي عرفت كثرنا، ها العار غير هاد المرة سمحي لينا وشوفي مع جواد يسمح لينا، والله ما غنعاودو مازال. الا كاع سامحكم هو، انا ما تليت بغيتكم معايا في الدار، وانا متاكدة غيطلقكم ونتهناو. خالتي وشنو غندير مع مالين دارنا وناس العروبية اللي غيبقاو يضحكوا عليا، ودوك صحاباتي اللي كنت كنفوح عليهم انني مزوجه في المدينة، هي انا راش غندير؟ انت اللي بغيتي. اشنو اللي بغيت اخالتي؟ الله يهدي، راكم بغيت نطلق كنت طلقت من الاول، ما غاديش نحط حجره على قلبي ونصبر للضره. الله يهديك، ونهار اللي جيت نهضر على حقي رديتوني انا اللي خايبة. هاد المرة ضريتيني في راسي، سيري ديها فشي شغل الا عندك، نوضي تقعدي، نوضي. والله اخويا الا كارثة، وليت خايف على راسي لا يجيبوا فيا شي دقه. وبالسيف اخويا شي العيالات الا مشاو حتى نوضوا ليك راه ما يقد عليهم اللي خلقوا. صراحة امي عندها الحق، هادشي بزاف وخاصني نلقى ليه حل. شوف نقول لك ما كاين حتى شي حل من غير الطلاق، او لا كل وحده فيهم دير ليها الدار ديالها بوحدها وتهنى. كيفاش كل وحده ودارها؟ مالي وزير، انا خويا ساكن غير عند امي. ايوا خويا شداك ليها. سي جمال يلا اخويا نسدو ونمشيو فحالنا. يلا نمشيو نيت، راه نسيمة سبقاتنا عندكم للدار. اش بغيتي حتى انتي؟ خالتي قولي عافاك لجوجو ما يطلقنيش. جوجو درتو ليه الجنون في راسو، طلقوا قليل في حقكم. دابا خالتي محشومه عليك، انا واحد البنت باقا صغيرة ومازال ما كملتش عام في الزواج، جاتني البكيه وانا جاني السكر وجاوني الاعصاب. الله الا ما عطيونيش برتساع. عافاك خالتي عافاك، غير سمعيني. ونوضي حيدي عليا، نوضي تقعدي يلا نوض. خايا. خالتي ياك ما نعاونك في شي حاجة. فين معروضة؟ قالت لي نسيمة سيدي جواد جاي زماني وقلت نتقاد. جواد غير نسايه، هذا هو اليوم الاخر لك معاه. لا خالتي لا، سيدي جواد ما يقدرش يسمح فيا، راني فكرت مزيان. ياك طايقة في راسك. ايوا حيت انا مبرعاه بالشهيوات ونطلع فيه، ماشي بحال المخموجه ديال غزال غتقتلوها بماكله الزنقة. كون جا عليا انا ما يخلي حتى وحده فيكم. لا خالتي غا كوني هانيه، انا اللي غنبقى ان شاء الله وغنكونوا بخير وعلى خير وغنرجعوا لياماتنا تاع زمان. واخا بلاتي ضروري نعاونك ضروري. شكون؟ غزال نسيمة دخلي. اش كديري؟ والو غير كنقاد في حالتي الجوجو ديالي باش ملي يشوفني يدوخ. بصحتك لالا. قالت لي ماما حلفات على لا خلا شي وحده فيكم. ايوا خلاص عليا نسيمة، عرفتي انا هاد الهضرة هادي كاع ما كتدخل ليا العقل، حيت جوجو ديالي كيبغيني وتحمق عليا و impossible يفرط فيا. واش انتي واحد تحدى العالم كله مرته الاولى غير باش ياخذني انا الثانية، يجي حتى لدابا ويسمح فيا، راه ما يمكنش. ولكن يا حبيبه ديالي راه واخا تزوج بك راه باقي كيبغي مرته الاولى. ولكن كيبغيني انا اكثر. بصح مريم واحد السيدة اللي حادقه كتعرف طيب، مرا ديال الدار، ولكن راه جوجو كاع ما معمره ليه العين، حيت جوجو ديالي باغي مرا من انت، مرا كتعرف تهضر كتعرف تلبس بحالي طبعا. يا اختي اش غنقول لك، تعرفي كلشي الا شنو كاين في راس الراجل، وتعياي ما تقولي راني حافظه في الرجال وفي الاخر يصدمك. ايوا خلاص عليا، شتي اللي غادي يفرط في هذا الزين هذا كله غير يمشي يموت. بصحتك لالا. العيالات صعاب. ايا اش غدير؟ غير نسلك اخي سلك. جوجو جيتي الجوجو ديالي. سيدي جواد على سلامتك تاج راسي. البارح الشهر اللي درتو ما دوزتهاش لكم، وليلي كامل وانا كنفكر وما خدمتش بخاطري وما بغيتش هذا الشيء بقى يتعاود. سيدي جواد كون هاني، عمرك ما تسمع مني مازال كلمة العار. واخا حبيبه ديالي والله ما تبقى لي غير على خاطرك. سكتوا سكتوا وبقاو تعلموا تسكتوا شوية. انا فكرت مزيان وقررت واحد القرار اللي غيهنيني من هذا الشيء كامل. انني قررت نزيد المرة الثالثة. اشنو؟ زيد المرة الثالثة؟ ما قدو في زادو فيا. خالتي.